متر جيمس توصلنا لما 3:47 دقيقة وتوصلنا بوان جمعيتي. بوان جمعيتي. شمس فم وجمعيتي بالاشتراك مع الاتحاد الأوروبي يقدموكم بوان جمعيتي. بوان جمعيتي اليوم يا جماعة عنا ميرسي كور بحذانا أمير عكاشة. أهلا وسهلا. عايشك عسلامة. سافا الحمد لله سافا. عايشك صعيب الراديو سهل ستريسون سافا ستريسون لاباس سافا لاباس باهي. عرفنا على انتوما شكون الساعة؟ باهي احنا ميرسيكور هي اورغانيزاسيون انترناسيونال تعملت في 1979 اللي بازي في المملكه المتحده والولايات المتحده. دونك ميرسيكور تخدم اللي بريزونت في اكثر من 40 بلاد في العالم، تخدم على لو ديفلوبمون دي كوميونيتي. وفي تونس اللي بريزونت دوبي 2011 من جست من بعد الثوره. دونك عندها 4 بيرو في تونس، معناها في غران تونس، في قفصه، في مدنين، وفي جندوبه. وخدمنا زاده على القصرين، سيدي بوزيد وتطاوين. دونك لي بروجي نتاع البورتفوي ميرسيكور، لي برينسيبو بروجي اللي نخدموا عليهم هما لو ديفلوبمون انكلوزيف، نخدموا على لي جون، نخدموا على لومبلويابيليتي، ونخدموا زاده على لابوي على سوسيتي سيفيل. دونك لي بروجي هذوما من فينانسي من عند اهم لي بايور دو فون بريزون في تونس، كيف ما لا اف دي، لونيون اوروبيان، لامباساد دي بيي با، والديبارتمون ديتا امريكان. دونك فوالا هذايا سي المنظمه اللي جيت نقدم فيها اليوم. والخدمه نتاع الايامات هذوما ساعه ما نعرفش انا، تحب نحكيو على من 2011 لتوا ولا نحكيو على اللي تعملوا فيه الايامات هذوما؟ كما انت تحب. نبداو من 2011. باش بديتوا كيفاش بدايه الخدمه؟ من 2011 ما كانش سهل، حسب لك ما كانش سهل. من 2011 ميرسيكور هي عندها ديجا ليكسبيريونس، معناها سور لو معناتها سور لو بلان مونديال في الكرواسونس كيف ما قلت لك نتاع لي سوسيتي سيفيل. خدمت معاهم برشا على لو ديفلوبمون معناها نتاع لي كوميونيتي بور بلوتو معناها تبدل لي كريز اون اوبورتونيتي. دونك هذايا اللي صار في تونس حتى لين خلطنا اليوم للبروجي هذايا ويفز. علاش؟ على خاطر معناتها منين جاي لو بوزوان البروغرام هذايا من انه الجمعيات في تونس خدمت برشا، ايزون معناها اميليوري لي كومبيتونس نتاعهم اترافير بليزيور بارتناريا مع دي اورغانيزاسيون انترناسيونال ولا دي بايور دو فون في تونس. اما ديما المشكله تقعد كيفاش كومون كابيتاليزي هالخدمه هذيا، كيفاش معناها لي فينانسمون اللي موجودين ولا اللي جاو ابارتير دو 2011 قاعدين يمشيو ويقلوا، معناتها قاعدين يمشيو دون دوتر بيي معناها مستحقين اكثر من تونس. دونك احنا علاش نحبوا البروغرام هذايا اون فودري معناها لو ميتر اون بلاس pour renforcer encore plus les associations هذوما تاع la société civile ونخدموا معاهم sur un plan plus stratégique، نخدموا معاهم في الكومبيتونس institutionnelles نتاعهم. دونك هذايا البروغرام ويفز. دونك بروغرام ويفز اللي هو يعاون الجمعيات، فما دي كريتير معينين تاع جمعيات. بالضبط. البروغرام ويفز هو يخدم، احنا اون فيز عندنا اون ابروش ديكسيلونس، نخدموا على باش نخدموا مع افيك لي 30 ميور اسوسياسيون في تونس. دونك عندنا لي كريتير كيف ما قلت انت. دونك الجمعيات اللي نجموا يشاركوا معنا ils doivent être معناتها انغوجيستري وليغالمون ايتابلي في تونس، يلزمهم يكونوا عندهم اكثر من 4 سنين اكزيستانس، ويلزم تكون عندهم لا كاباسيتي دو جيستيون ولا ليكسبيريونس دو جيستيون نتاع دي فينانسمون اكثر من 150,000 دولار على عامين. تو اللي يسمع فينا تعاونوا في الجمعيات. علاش تمشي تعاون الجمعيه اللي ديجا عندها 4 سنين؟ ما الجمعيه عندها 4 سنين وتخدم، المفروض نقولوا نحن جوها باهي. عليه مش العكس؟ عليه ما نعاونوش الجمعيات اللي صعيبه الدنيا قدامهم واللي مازالوا كيبداو؟ معناها عليه ماهيش بالعكس الحكايه؟ باهي نجاوبك. على خاطر ساعه هذايا مش اول بروغرام تاع رونفورسمون كاباسيتي ولا دابوي للسوسيتي سيفيل اللي تعمل في تونس. تعملوا دوتر بروغرام في تونس وايزون معناها ويل فيز جوستومون لي اسوسياسيون صغار ولا اللي مازالوا كيف بداو ولا حاجتهم سو كو دو بوس. باغ كونتر الجمعيات الكبار اللي هما وصلوا على سيغتان نيفو دو كما نقولوا احنا نتاع كبر ولا نتاع دي بروجي ولا نتاع دي فينانسمون، وصلوا ان سيغتان نيفو وقفوا ما عادش ينجموا يقدموا. دونك احنا الجمعيات هذوما حتى حد ما قاعد يخدم عليهم. جوستومون احنا اوني لا باش نجموا نخدموا معاهم. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه كما قلت لك لو بروجي فيه دي فينانسمون.
دونك لي فينانسمون هذوما انت تجي الجمعيه باش تعطيها ان فينانسمون وهي ما عندهاش اون كاباسيتي دو لو جيري معناها خاطر بدات من الاولى بالطبيعه باش يكون فينانسمون اقل في صوره ما الجمعيه. فوالا دونك احنا معناها لي فينانسمون اللي عندنا اليوم في البروجي هذايا سبقنا شويه في الحديث. دونك لي فينانسمون اللي عندنا في البروجي هذايا من 100 ل 150,000 دولار معناتها ابوخي من 300 ل 500 مليون اون بو دير داكور. ما تنجمش انت 500 مليون تجي تعطيها الجمعيه صغيره، تعطيها الجمعيه الا اسي معناها تكون دو كاليبر اللي الهياكل موجوده وديجا تخدم وكل شيء. المجتمع المدني والجمعيات في تونس ما يستحقوا كان فلوس؟ لا جوستومون يستحقوا، بالعكس هم يستحقوا فلوس صحيح، اما يستحقوا ان رونفورسمون كاباسيتي في حاجات معينه، في حاجات استراتيجيك. معناتها نلقاو احنا جينيرالمون توا كيما قلت لك معناتها دوتر بروغرام وكل يخدموا سور بلوزيور تيماتيك معناها دو فورماسيون اي دابوي، اما احنا لافونتاج دو سو بروغرام لا اللي هو باش تكون حاجه بيرسوناليزي. داكور. دونك دابور انا جو تيان معناها جوست اني نقول البروجي هذايا باش تعملوا ميرسيكور خاطر هو سان بروجي فينانسي من عند لو ديبارتمون ديتا امريكان اي اون فا معناها باش نعملوه اون كولابوراسيون افيك l'Institut arabe des chefs d'entreprise. داكور. دونك لي دو بارتنير هذوما علاش باش يكونوا ان شاء الله باش ينجحوا في البروجي هذايا. كيف ما حكيت لك ميرسيكور الا ليكسبيريونس ديجا معناها سور لو بلان انترناسيونال في لابوي نتاع سوسيتي سيفيل اي لي سي او في تونس عندهم ce mindset نتاع البيزنس نتاع الكومبيتيسيون وكل شيء. دونك ça va appuyer معناها le programme. دونك شنو qu'est-ce qui va se passer في البروغرام هذايا كيفاش معناها si on veut l'acheminement تاع les activités معناها la chronologie. اول حاجه باش تصير on va essayer de faire un état des lieux, un benchmarking de معناتها des expériences اللي تعملوا قبل que ce soit في تونس والا في العالم les expériences similaires باش نشوفوا شنو منهم معناها les leçons apprises باش احنا بيدنا معناتها باش تعاوننا باش نعملوا un meilleur cadrage للبروغرام هذايا. من بعد on va établir la liste نتاع les associations les potentiels bénéficiaires هذوما على bien sûr معناتها celles plutôt qui remplissent les critères اللي كنت نحكي لك عليهم. دونك باش نجموا من بعد نعملوا معاهم des entretiens، نعملوا une collecte de données et une collecte de besoins باش نعرفوا كيف ما قلت لك شنو الحاجات اللي هما ناقصين فيهم باش احنا pour qu'on puisse répondre après باش l'appuie ولا لو سوتيان اللي احنا نقدموه هذايا يكون ادابتي ويكون تري افيكاس. معناها مخمين مليح انتوما استراتيجيكمون في ليفيكاسيتي دو بروغرام ظاهر معناها فوالا باش نحكي معك على الجهات. معناها انتوما الحاجه البالي في تونس الكبرى موجودين على خاطر ساعات المجتمع المدني ينسى لي تونس الكبرى زادت تستحق انها باش تعاون كل شيء ويمشي للجهات. انتوما موجودين فما اكس معين ما بين تونس والجهات معناها بالضبط. والمشروع هذا معناها ماهوش يخدم كان على الجمعيات الموجودين في تونس الكبرى كهو موجودين في ال 24 ولايه. معناها احنا اذا كان عندنا دي اسوسياسيون كي رومبليس لي كريتير هذوما في ال 24 ولايه نخدموا مع ال 24 ولايه فما حتى مشكله بالضبط. معناها انتم الحاجه الباهيه الحقيقه معناها انه ما فماش فرق معناها جمعيه سواء في تونس ولا في نابل ولا في قفصه ولا في القصرين ولا اي بلاصه معناها تخدموا. كان تحكي لنا ليفيكاسيتي هي بيدها ما بين الجهات نفس المشاكل ما بين تونس الكبرى والباقي ولا والله هو نفس المشاكل. لا مش نفس المشاكل على خاطر في الجهات والله بورتون في الجهات زاد تلقى فما جمعيات كبار. معناتها انا خدمت برشا مع جمعيات اللي معناها اللي تقعد فريمون باهي من الامباكت اللي عندهم معناها. وهذا سي سكون شيرش احنا نحبوا نخدموا افيك لي ميور اسوسياسيون ولي بلو ريكونو اون تيرم دامباكت اون تيرم ديفيكاسيتي. معناها اللي تلقاهم فريمون عندهم امباكت وخدموا مشاريع باهيه. اما ديما شنو هو المشكله نتاعنا في تونس سي لا كومونيكاسيون. معناها برشا جمعيات تلقاهم يخدموا في خدمه كبيره اما ما ينجموش ماهمش قاعدين يبيعوا في تصويرتهم معناها بالطريقه اللازمه معناها. فهمت ديما مثلا هذه حاجه من الحاجات اللي احنا باش نخدموا فيها نخدموا عليها سامحني مع الجمعيات انه لا كومونيكاسيون كو سو انترن والا اكسترن. معناها احنا اليوم نحبوا كما قلت لك لي فينانسمون يمشيوا ويقلوا. احنا ماذا بينا غدوه كيف يقلوا لي فينانسمون ولا يوليوا ما عادش فما تكون الجمعيه دابور حتى باش تمشي تطلب من عند دوله اخرى ان فينانسمون تعرف تبيع تصويرتها تعرف توري شنو الخدمه اللي خدمتها توري شنو الخدمه تدخل فيها حتى التوثيق ساعات نتاع الحاجات اللي يعملوا فيهم الجمعيات ساعات. نعطيك مثلا فكره على الحاجات كما قلت لك معناتها سي لي كومبيتونس انستيتيونيل استراتيجيك اللي احنا نحبوا نخدموهم مع الجمعيات هذوما. كيف دابور لا كومونيكاسيون عندنا لا بلانيفيكاسيون عندنا زاد لا غوفرنانس اللي هي مهمه برشا في برشا جمعيات ومشكله عند برشا جمعيات. عندنا لو ديفلوبمون نتاع لي بروجي لا لوفي دو فون زاد معناتها
دونك هذوما سي لي زاكس اللي نحبوا نخدموا عليهم مع الجمعيات هذوما. كيف ما قلت لك باش يكون لو سوتيان باش يكون ادابتي، باش يكون فريمون بيرسوناليزي، معناها كل جمعيه وشنو باش تستحق، مش معناها الكلهم ils auront les mêmes formations. لي كل جمعيه هي حسب الطلب نتاعها، معناها حسب البزوان نتاعها. من بعد لي فورماسيون هذوما سكون فا فير باش يكون فما ان بروسيسوس كونكورونسيال باش نعملوا ان ابيل ا بروجي من 30 جمعيه او اكثر. احنا اون فيز 30 جمعيه صحيح، اما نجموا نقبلوا اكثر اذا كان فما معناها جمعيات يتوفروا فيهم الشروط هذوما، نجموا نقبلوا اكثر من هاك الجروب داسوسياسيون اللي شارك معنا من الاول. اون فا شوازير من 6 ل 9 جمعيات باش ياخذوا دي فينانسمون انتر 100 و 150 ميل دولار، كيف ما حكيت لكم 300 ل 500 مليون. الجمعيات كيف باش تختاروهم؟ توا جات البال الجمعيات كيف باش تختاروهم؟ عندهم علاقه بالاكتيفيتي نتاعهم ولا لا؟ لي بروجي معناها بيان سور معناتها احنا شنو فما ديزاكتيفيتي معينين ولا مش ديزاكتيفيتي معينين؟ احنا هما لي بروجي اللي باش يعملوا بهم اللي باش يخدموا بهم باش يخدموهم بلوتو باللي فينانسمون هذوما ساعة دي بروجي يكونوا من 9 أشهر لعام مدتهم. باهي يلزمهم يكونوا اكسي على ديموكراتيزاسيون، droit de l'homme, développement inclusif ou la lutte contre l'extrémisme violent. Donc, on a essayé d'élargir les domaines نتاع الجمعيات le plus possible باش نجموا نقبلوا أكثر عدد ممكن من الجمعيات ومن المشاريع. وهو هذاك أهم اللي فما براتيكمون اللي قلتهم لي. أميرة عكاشة مرحبا بك، نورتنا ومرحبا بكم في كل وقت، وحتى ترجعونا تحكوا لنا على شنو اللي صار من بعد. إن شاء الله. سامحني جست أنا ماذا بيا جو بروفيت دو لوكازيون باش معناتها العباد اللي يسمعوا فينا من جمعيات ولا منظمات تونسية جو لي انفيت معناتها باش يدخلوا على السيت نتاعنا www.tunisiawaves.org. دونك يلقاو فيه toutes les informations معناها على البروغرام هذايا. ils peuvent même معناها s'enregistrer على في البروغرام aussi. ونستدعاهم زيدا par la même occasion باش يحضروا معنا في journée d'information. C'est un événement virtuel malheureusement du Covid وكل. Voilà, donc je les invite à participer avec nous في journée d'information et de présentation نتاع البروغرام هذايا اللي باش نعملوها le mercredi 22 juillet. Donc à partir من 9 نتاع الصباح. Donc l'enregistrement de l'événement هذايا يصير زيد à travers le site اللي كنت نقول فيه. Donc باش نكونوا احنا حاضرين donc Merci Corps باش يكون حاضر معنا l'IACE donc notre partenaire de mise en œuvre et on va essayer de répondre معنا اذا كان العباد عندهم des questions ولا يحبوا عندهم حاجات اكثر دي ديتاي يحبوا يسالوا عليها on est là pour répondre à leurs questions. بالضبط. أميرة عكاشة مرحبا بك ونورتنا، وكانت هذه بوان جمعيتي. عايشك. بوان جمعيتي شمس فم وجمعيتي بالاشتراك مع الاتحاد الأوروبي قدموا لكم بوان جمعيتي.